بسم الله الرحمن الرحيم. Chapter 2 Light. Number 1. When a light ray transmits from a less optical dense medium to another optical denser medium with an angle of incidence equals to 0, which of the following light properties does not change? Speed when you travel from medium to another medium. Look at this. Separating surface. Light ray falls from medium to another by angle of incidence equals to 0. When the light ray travels from medium to another medium by angle of incidence equals 0, phi equals to 0, light ray will pass in a straight line. Theta equals 0. What about speed? Speed changes V1 and V2. زي ما احنا خدنا يا ولاد ان السبيد بتتغير من ميديم للتاني. مش السبيد وبس، ده السبيد والويف لينس كمان بيتغير. طيب ايه اللي ثابت؟ اللي ثابت دايما بيكون حاجتين الحقيقة. الفريكونسي بيكون كونستنت، وده يبقى لازم يبقى نوت مع حضرتك، وكمان في الحالة دي بيكون الدايركشن كونستنت، ما بيتغيرش. الدايركشن بيبقى ماشي في ستريت لاين، وبالتالي الإجابة أكيد هتكون الدايركشن does not change. Number 2. When a light ray falls on the interface between two media at an angle of incidence phi and refracts at an angle of refraction theta, the ratio sin phi over sin phi over sin theta constant for two media. دي لازم نبقى عارفينها ان ده رقم ثابت ما بيتغيرش. دي نوت مهم جدا. sin phi over sin theta from medium to another دايما بتكون ثابته equal v1 على v2 equal lambda 1 على lambda 2 from medium to another. عشان تفهمها تاني وافكر حضرتك تاني، يعني انا دلوقتي عندي light ray نزل من الاير رايح للجلاس، فاكيد refract towards the normal by this way. اوكي، السبيد هنا v1 equals مثلا c السبيد اوف اير، v2 equal v جلاس. هنكرر الاكسبيرمنت دي مره واثنين وثلاثه. طيب ما هتبقى v1 هي c اللي هي رقم ثابت، يعني اللي هي 3 تايم 10 باور 8، وتحت هتكون v جلاس اللي هي في الغالب بتكون 2 تايم 10 باور 8، وبالتالي الريشيو 1.5. اذا هنا ثابته. طب هنكررها ما بين اير ووتر، برضه ثابته ووتر وجلاس. اذا الريشيو دي دايما كونستانت فور ذا تو ميديا. دايما تختار الاجابه دي. 3. When the angle of incidence on the boundary surface between two media halved. Angle of incidence halved the relative refractive index of them. طيب خلينا واحدة واحدة كده نقول لحضرتك ان relative refractive index عبارة عن ايه؟ عبارة عن N12 from the first medium to the second medium equals sin phi over sin theta equals v1 over v2 equals lambda 1 over lambda 2. الريشيو دي هتكون كونستنت، دايما بتكون ثابته. الريشيو تاني كونستنت، يعني n12 هتكون كونستنت مهما كانت. يعني طب مستر هو قال لي ان الفاي 1 هالفد، ماشي، هي ديكريز تقف، ما سيتا برضه هتبقى هالفد، يبقى لو دي هالفد دي هتبقى هالفد، بحيث ان الريشيو تكون كونستنت. بمعنى ان انت عند حضرتك اهو اهي دي كده، هنا لو فاي حصل لها ديكريز وات ايفر ديكريز، فسيتا برضه هيحصل لها ديكريت، وبالتالي الريشيو دايما بتكون remains constant. حتى الجراف لو انت هجيلك كمان شويه في اللي تشوز، الجراف بتاع n12 مع الثيتا او مع الفاي ما بتفرقش معايا. في الحالتين الجراف بيكون عامل كده، بيكون ثابت. مهم قوي الشرح ده تفهمه اهو، وبناء على طلبكم كمان انا بتكلم بالعربي شويه، فيبقى دي دايما ثابته. n12 دايما ثابته. كتير مننا غلط اثناء الكويزز في الأسئلة ديت، لكن دلوقتي الموضوع بيبقى إن شاء الله أسهل مع المراجعات. 4. Monochromatic light is refracted from glass of relative index n into the air. The ratio between the speed of incident and the refracted wave is. Now, طيب عشان نفهم to understand this. Monochromatic light. What is meant by monochromatic light? Light has only one wavelength. Like red light,
blue light, green light, which one يعني أي حاجة من دول. Light is refracted from glass، ادي الجلاس، to air. ابتدي نرسم المسألة، ده هيريحني جدا لما برسم مسألة يا ولاد. فاحنا عندنا ادي اللايت راي نازل اهو، نازل، وبعدين نعمل السيبريتنج سيرفيس، وعملنا السيبريتنج سيرفيس نعمل نورمال لاين، ادي النورمال اهو. بنيجي نقول لحضراتكم كده monochromatic light refracted from glass of refractive index n، يعني برضو Ng equals n into air. n air بكام؟ n air ب1، ده رقم ثابت ما بيتغيرش. طيب حلو قوي. The ratio between speed of light أو speed of incident and refracted waves، يعني V incident يعني V glass to the refracted waves، السبيد هناك يعني السبيد بتاعت اللايت اللي هي C. طب ده equals مين؟ ده equals وانت مغمض كده C هو الابسوليوت ريفراكتيف اندكس انفرسي مع الفي، يبقى C يبقى N للاير اوفر N للجلاس. طيب N للاير ب1، N للجلاس ب N، يبقى الريزلت 1 to N، يبقى خلاص وانا مغمض كده اختار نمبر B. فيري ايزي متهيألي. ممكن نعيد الفيديو مرة واثنين وثلاثة بحيث نفهم ونستوعب المعلومة المستر قال ايه في الحتة دي. 5. A light ray falls on the reflecting surface making an angle 30 degree with the surface. The angle of reflection, very easy. Reflecting surface, reflecting surface. Light ray incident by this way, making angle of incidence equal 30 degree. Normal line. This is the angle of incidence phi 1. What about the angle of reflection? Phi 2 will be also 60 degree. Look at this angle 30 degree with the surface. With the surface, this is the angle 30 to understand. So the angle of reflections equals 30. يبقى نركز هو اداني angle of incidence ولا ادالك مع السيرفيس عشان دي هتفرق معايا. 6. If the ratio between the refractive index of the first medium and the refractive index of the second medium is 1 to 2. The ratio between the speed of light in the first medium and the speed of light in the second medium is, again, the ratio between refractive index of the first medium in 1 and the refractive index of the second medium in 2 equals 1 to 2. هو طلب the ratio between the speed of light in the first medium V1 over V2 to the speed of light in the second medium. Type equals N2 over N1 equals 2 over 1. This is your answer. 7. If a light ray fell on a mirror A such that it was parallel to mirror B, as in the opposite figure, I, the light ray would be reflected from mirror A and fell on mirror B by an angle of incidence that equals. تعالوا نعملها واحدة واحدة، نكبرها شوية ونعملها بطريقة أسهل شوية. First thing ادي mirror A وتاني حاجة mirror B وادي الانجل اللي هي ب 30 degree. طيب اللايت راي هينزل ازاي؟ اللايت راي نازل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، ادي اللايت راي. الانجل دي 30، طبعا دي مش الانجل فانسنس. هعمل نورمال لاين، نورمال لاين دايما بيكون بيربنديكولار على السيرفس اهو. ادي السيرفس عامل عليه نورمال لاين اللي بيكون عامل لي رايت انجل معاه كده، وبالتالي الانجل of incidence هتبقى 60 degree اهي. ادي الانجل اوف انسنس 60. طيب الانجل اوف ريفليكشن اكيد هتبقى 60، ولازم عشان نرسمها يبقى انا بعمل ايه؟ بجيب الانجل هنا كده عشان تبقى معايا في الصوره، الانجل 60 والريفليكشن 60، فلازم تبقى اوبتيوس انجل، يعني دايما تبقى حاطط قدامك الحته دي. احنا هنرسم الرسمه كامله ونطلع بعد كده نشوف ايه الاسئله اللي عليها. دي 60 اكيد طبعا الانجل اللي هنا ب 30 ديجري. طيب كده اللايت راي نزل على انجل ايه؟ على ميرور A بانجل اوف انسنس 60 وانجل اوف ريفليكشن 60. طيب بعد كده نزل الانجل دي 30، لو حضرتك بصيت دي 30 وهنا دي 30 يبقى دي كلها 120. طيب اللايت راي ده ريفلكتد راي
من mirror A بس في نفس الوقت incident on mirror B. حضرتك هتيجي تعمل لي النورمال لاين اللي بيكون perpendicular على السيرفس. الانجل دي كلها 120 عشان ما تلخبطش، دي كلها 120 اهي. طب الحته دي بكام؟ ب 90 ديجري. يبقى 120 ماينس ال 90 هيبقى فاضل لك دي هتبقى بكام؟ اللي هي الانجل اوف انسنس هتبقى ب 30 ديجري. طيب اكيد هعمل ريفلكت بانجل ايكوال 30. فهنيجي نقوم ماسحين بس دي كده عشان تبقى سهله بالنسبه لحضرتك اهي، ونيجي نعمل دي كده اهي. دي هتكون ب 30 ديجري. طيب يبقى فاضل لك الحته الصغيره دي، ودي هتكون نعملها لك بكلر تاني هتبقى ب 60 ديجري. ما تنساش ان دي كانت ب 30. طب في الترينجل ده دي 60 ودي 30 يبقى دي كام؟ 90. ايوه شاطر. يبقى دي 90 ديجري. يبقى الانجل اوف انسنس هنا عشان نبقى نتكلم تاني انجل اوف انسنس هتكون بزيرو، 0 ديجري. يبقى تاني، يبقى انا اول حاجه هسالك ايه هي الانجل اوف انسنس اوف ميرور A؟ 60. طب والانجل اوف ريفليكشن 60 ده على ميرور A. طب نزل على ميرور B بانجل اوف انسنس 30. طب والانجل اوف ريفليكشن فروم ميرور B 30. طب ريتيرن باك تو ميرور A with انجل اوف انسنس 0. طب وبعد ما يوصل لانجل اوف انسنس 0 هيعمل ريفلكت ريتيرنينج باك. تعالوا نعملها لكم كده. يقوم عامل ريفلكت وريتيرنينج باك بالمنظر ده، ويقوم راجع كده ويقوم راجع كده. دي رسمه ما عندناش دروينج، بس عندنا نفهم السؤال. ادي الرسمه، ورسمه مهمه جدا. حضرتك هتعمل بوز وممكن ترسمها مره تانية في الكراسه عندك، مهمه قوي. صورها. يبقى the light ray would be reflected from mirror A and fell on mirror B by an angle of incidence that equals 30 degree. The reflected light ray from mirror B would fall again on mirror A with an angle of incidence. هو رجع تاني وقام راجع لنا على mirror A بانجل of incidence ب 0 degree. أعتقد بقت سهلة قوي. في منها يعني شكل تاني، إن شاء الله في مراجعات قادمة نجيب لكم كمان شكل تاني. 8. When a light ray falls from air on water surface at an angle of 50 degree, the angle of refraction will be. طيب تعالى نعملها كده. ادي separating surface light ray هيبقى نازل from، والlight ray falls from air on water surface، يعني خلي الاير فوق والووتر تحت. السيبريتنج سيرفيس هو الووتر سيرفيس بالمناسبة. لو نازل ادي نورمال لاين نقوم نازلين بيه اللايت راي. اللايت راي نازل بانجل اوف 50. طبعا دي اكيد دي الانجل اوف انسنس، يبقى دي فاي ايكوالز 50 ديجري. طيب هو ريفراكت توورز ولا اواي؟ احنا اتفقنا احنا جايين من اير تو ووتر، جايين من هاي سبيد للو سبيد. لو الفي هاي يبقى اكيد الفاي بتكون كبيرة. طب هروح للسبيد الأقل يبقى أكيد الثيتا هي الأقل، وبالتالي هنقوم عاملين كده والثيتا هيبقى refracted towards the normal، وأكيد هتكون less than 50. عايزين كمان نوضح حاجة. طب الويف لينس هنا الويف لينس كبير، الويف لينس هنا هيكون صغير، لأن أنا بقول إن الفي دايما direct proportional مع اللامدا. يبقى تاني الفي هتكون directly والفاي دايركتري واللامدا دايركتري. يبقى انا لما بتنقل من ميديم لانذر ميديم بشوف حضرتك انا جاي من هاي سبيد من الاير اللي هو الدنسيتي بتاعته صغيره لهاي دنسيتي، وبالتالي الفي هتقل والثيتا هتقل واللامدا بتقل. 9. When the angle of incidence on the boundary surface between two media double the relative refractive index of them. تاني مرة بتتكرر الريلاتيف ريفراكتيف اندكس، الانسنس انجل او الريفراكتد انجل بتتغير، الريلاتيف دايما بيكون ثابت وبالتالي remains constant. وما تنساش ان الاجابه دايما بتكون according to the relative refractive index between two media دايما رقم ثابت. 10. Which of the following graphs represents the relation between the relative refractive index between two media and the angle of refraction in one of them؟ ده سهل قوي. احنا اتفقنا الريلاتيف ريفراكتيف اندكس دايما بيديني constant او constancy with the angle of incidence and the angle of refraction، ملوش علاقة، دايما بيبقى ثابت. 11.
A light ray falls on the boundary surface between two media if the angle of incidence is 30 and the angle of refraction is 60. The relative refractive index from the first medium to second medium, very easy, in 1, 2 equals V1 over V2 or sine phi over sine theta. Sine phi in the first medium, sine theta in the second medium. The answer will be sine 30 over sine 60 using your calculator, or sine 30 equals half, and sine 60 root 3 over 2 cancelled, 1 over root 3. This is your answer, 1 over root 3. 12. The opposite figure represents a relation between sine the angle of incidence in a transparent medium to sine the angle of refraction in another medium when a light ray travels between them. If the speed of light in the first medium is 2 times 10 power 10 centimeter per second, then the speed of light in the second medium equals space centimeter per second. Don't forget. Okay. أول حاجة لازم أبتدي أتعامل بيها إن أنا بجيب السلوب. السلوب هنا عبارة عن إيه؟ تعالوا نجيب السلوب الأول بعدين نتكلم ونبتدي نحل. ساين فاي over ساين ثيتا ممكن أقول equals tan ثيتا tan ثيتا. طب فين ثيتا؟ ثيتا اللي هي دي. يبقى هنا tan ثيتا equals opposite. الأوبزيت اللي هيكون الحتة دي كلها opposite اللي هي 0.6 over adjacent اللي هي دي 0.4. 0.6 over 0.4 هتطلع فيها 3 over 2. Now انت حضرتك عايز ايه؟ عايزين نجيب ال speed of light. If the speed of light in the first medium يعني V1 2 times 10 power 10 centimeter per second. Okay, your rule. Sine phi over sine theta equals V1 over V2. Sine phi over sine theta, from the slope we can get 3 over 2. Sine phi over sine theta. V1 2 times 10 power 10. Without conversion, as the two units are the same, centimeter per second and centimeter per second. So you can calculate V2. V2 will be 4 over 3 times 10 power 10. 4 over 3 means 1.33 times 10 power of 10 centimeter per second. So your answer will be D. 13. The opposite figure shows a light ray falling from medium 1 on the boundary surface with medium 2. So the relative refractive index from medium 1 to medium 2 equals. تعالوا نجيب كده relative refractive index. فأول حاجة هنعملها النورمال لاين. الانجل اوف انسنس هنا فاي هتكون ب 60 ديجري، وهنا الانجل اوف انسنس الانجل اوف ريفراكشن اللي هي ثيتا هتكون بكام؟ هنعمل دي 90 ف 135 minus 90 ثيتا will be 45 degree. طيب تعالوا نجيبها نقول كده مستر ان 12 equals sin phi over sin theta sin 60 over sin 45 using your calculator to calculate sin phi over sin theta. Result will be 1.22. 14. A red light ray falls from air on the surface of glass. If the wavelength of red light in space is 7,000 angstrom and the refractive index of glass is 1.5, the wavelength of red light in glass, lambda in space in air, lambda 1 or lambda c equals 7,000 angstrom. Without conversion, in this case, you can convert or not. The refractive index of glass Ng equals 1.5. The wavelength of red light in glass, lambda 2 equal lambda g equals question mark. Ng or N glass equals C over Vg. C, the speed of light in the first medium, equals lambda C over Vg over lambda G. C والV أو السبيد direct proportion مع الويف لينث، فبالتالي
ده الرول بتاع الابسوليوت ريفراكتيف اندكس ان جي ايكوال سي اوفر في جي. سي اوفر في جي يبقى لامدا سي اوفر لامدا جي. طيب تعالى نعملها لامدا سي عندنا وان جي عندنا. تعالى نشوفها 1.5 لامدا سي 7000 angstrom over lambda g. Lambda g now equals 7000 over 1.5. The result will be 4666.66 اوكي angstrom. وبالتالي بالابروكسيميشن هتطلع بكام؟ هتبقى 4667 angstrom. 15. If a light ray falls on a glass surface at an angle of incidence 60 degree and the absolute refractive index of glass is √3, the angle of refraction of the light ray equals. نعملها تاني. The light ray falls on a glass surface at an angle of incidence phi equals 60. Absolute refractive index of glass Ng √3. The angle of refraction theta will be very easy. Ng equals C over Vg. Sine phi in air directly proportional with the speed in air. So sine phi will be in air. Vg sine theta in glass directly proportional. Now Ng equals to √3 sine phi sine 60 sine theta. ما تنساش ان انت عايز تجيب الثيتا مش ساين الثيتا عشان دي بتفرق كتير. ساين ثيتا equals sine 60 over √3 sine 60 √3 over 2 divided by √3 will be half. Shift sign using your calculator, shift sign will be 30 degree. 16. If the absolute refractive index of gasoline N1 1.5 and the absolute refractive index of rock glass N2 equals 1.66, so the relative refractive index from gasoline to rock glass N12 very easy equals N2 over N1 مباشرة تماما 1.66 over 1.5. The result will be 1.66 divided by 1.5. The result will be 1.1 يعني لو موجودة بنختارها بالابروكسيميشن لكن خلينا ناخدها 1.1. 17. The opposite figure shows a glass plate which is put perpendicularly on the surface of a plane mirror. If a light ray falls at an angle 30 degree on the surface by this way, يعني look at the figure of the mirror, its angle of refraction in glass plate equals angle of refraction glass plate. This is a glass plate اللي هو معمول هنا ده الجلاس بليت اهو. تعال نشوف بقى اللايت راي هيبقى عامل ازاي. هنعمل نورمال لاين. ادي النورمال لاين. angle of incidence will be 60 degree 90 minus. Light ray refract first, then refract. Light ray angle of reflection equal 60. So this angle will be 30. Right angle. Okay. What about the normal line? This is the normal line. Glass light ray will reflect or refract, not reflect. 60 here, 30, 90. So this angle will be 60 degree and this angle of incidence will be 30 degree. Refract from air to glass, refract towards. So the angle of refraction theta here, theta, apply Snell's law to get theta from air to glass. اهي theta اهي. وتعيد الفيديو مرة تانية لو في حاجة واقفة وتشوف المستر عملها ازاي.
هنابلاي سنيلز لو في البارت ده. سنيلز لو بيقول لنا ان اير ساين فاي، فين فاي؟ فاي اهي، equals ان جي ساين ثيتا. ان اير 1 ساين فاي ساين 30 degree equal ان جي 1.5 ساين ثيتا. هنعمل calculations كده، يبقى مثلا ساين ثيتا equals ساين 30 over 1.5 using your calculator equals 1 over 3. Theta equals shift sine 1 over 3. The result will be 19.47 degree. 18. When a light ray falls at an angle from a medium of refractive index 1.5 on the surface of another medium of refractive index 1.2. Okay, light ray travels from medium 1.5 to 1.2. N1 1.5, N2 1.2. This medium has high density. The speed of this medium is low speed. What about the second medium? Low density. According to this number, 1.2 low density, 1.5 high density, 1.5 greater than 1.2. What about the speed? V2. V2 will be high. Speed is opposite to the density. Now, what about the answers? It's a speed increase in the second medium. Speed in the second medium, speed increases, right? Speed increases. Okay. It's speed increases. يبقى الإجابة ممكن تبقى A وبعدين نمسك تاني نمبر C. It's speed decrease ونمبر B decrease. طب نمبر D it's speed increase. Refract away or toward. phi or theta في الفيرست ميديم بيكون عندي phi. في السكند ميديم بيكون عندي ثيتا. الانجل ماشيه مع السبيد، يعني هنا فاي هتبقى صغيره وثيتا هتكون كبيره، وبالتالي السبيد بتزيد. ومش السبيد بتزيد وبس، كمان ريفراكت اواي فروم نورمال عشان اكبر الثيتا اهي. تعالوا نعملها بشكل تاني. احنا عندنا اللايت راي نازل بالمنظر ده، ان 1 1.5 ان 2 1.2 ان 1 V1 هير وV2 هنا في فاي وهنا في ثيتا. طيب مين الكبير V1 ولا V2؟ خلينا نتكلم ان ال N عكس ال V، فإن هنا الكبيرة يبقى V هنا الصغيرة، وهنا V2 الكبيرة يبقى refract away. يبقى السبيد في السكند ميديم بتزيد والانجل اوف ريفراكشن increases، فريفراكت away from normal line، away from normal line اللي هو ده. 19. In the opposite figure, a light ray travels through 3 different media. The relation between the refractive indices of this media is demonstrated by أول حاجة هتعملها تعمل النورمال لاين. هنا الانجل بكام؟ هنا فاي. أنا بتعاملش مع الانجل مع السيرفيس، أنا بتعامل بالانجل اللي فوق هنا. فاي 1 ب 60 degree. فاي 2 or theta 2 here. theta 2 هي less than 60. أنا معرفش بكام لأنه refracted word من حتى من الجيومتري بتاعت الشيب من الشكل ده. نيجي هنا، طب دي هنا الانجل دي فاي 2 ودي هتكون less than 60. الانجل فاي 2 وثيتا 2 الاتنين ايكوال. ليه؟ في alternate هنا اهو، في letter Z اهي، وبالتالي الانجل دي كده ايكوال لنفس الانجل هنا. طيب نيجي هنا للانجل اوف ريفراكشن اور انجل اوف ايمرجنس ثيتا 3 هتكون بكام؟ هتكون ب 70 ديجري. طيب نعمل حاجة جميلة جدا جدا عشان تحل المسألة دي بسهولة اهي، اتعلمناها في الحصة قبل كده ونكملها تاني ونعيدها مرة واثنين وثلاثة. هي سهلة قوي. ان انا عندي مين كده، عندي الانجلز نبتدي نحطها. هنعمل حاجة حلوة قوي، هنكتب الانجل، هنكتب انجل 1 وانجل 2 وانجل 3. هنشوف مين الكبير الحقيقة. فهنبتدي بانجل مين الكبير؟ اكبر حاجة ان احنا عندنا انجل 3، يبقى انجل 3 دي اكبر حاجة. وبعدين اكبر من انجل مين اللي بعد كده؟ انجل 1 اللي هي اكبر بدورها من انجل 2. انجل دي 70.
وبعدين هنا دي 60 الانجل اللي بتعامل بيها، ودي less than 60. خلينا متفقين على كده. طيب نمسك بعد كده نحط ال n. ادي n3، ادي n1، وادي n2. نبتدي نحط الريليشن. هي الريليشن ما بين الانجل والان دايركت ولا انفرسلي؟ لا انفرسلي. انفرسلي فبنعكس العلامات. يبقى كده هنا n3 smaller than n1 smaller than n2، يعني n2 كبير. ممكن اكتبها بشكل تاني، n2 اكبر من n1 اكبر من n3. ليه؟ لان الاجابه للاسف مكتوبه بالمنظر ده مش مكتوبه باللي فوق. يبقى انا عندي هبتدي ادور على الاجابه اللي فيها دي الشكل ده، وبالتالي الاجابه نمبر 3. 20. Light ray falls from air on the surface of glass slab at an angle of 60 degrees. If the ray is deviated by an angle 20 degrees, the refractive index of glass is. هنعمل drawing عشان نفهم ايه فكرة deviating دي. ادي air glass light ray نازل بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده اهو، وادي النورمال لاين. angle of incidence will be 60 degree اهي angle of incidence 60 degree. طيب الاكستنشن لو كان كمل على طول هيمشي ازاي؟ قال لي هيكمل كده، ده الاكستنشن. طيب جميل جدا اللي احنا بنعمله. طب في كده الانجل اللي انا بشاور عليها دلوقتي دي فاي اهي، ادي فاي. طيب هنا الانجل دي هتعتبر مش ثيتا، لسه معرفش ثيتا، بس دي في او اي مع الانجل فاي. الاتنين دول vertically opposite angle اهو، وبالتالي دي كمان ب 60 ديجري. طيب تعالوا نشوف هو ريفراكت away ولا toward. هو نازل تاني من الاير للجلاس. طيب هيبقى ريفراكت away ولا toward؟ جاي نازل من less density ل high density، من high speed ل low speed. high speed to low speed فعلى طول الانجل بتقل، refract towards، فيبتدي يقوم جاي بالشكل ده. طيب هو deviated بانجل قد ايه؟ ب 20. دي الانجل، دي الديفيشن، الحته دي غير الدايركشن بانجل 20، هي دي deviate. كلمه deviate change the direction. طيب يبقى انا باقي الانجل كام حضرتك؟ لا خلاص سهله بقى، باقي الانجل اهي اللي هي الانجل دي هتكون 40 ديجري، ودي تمثل سيتا. طيب خلاص يبقى احنا ممكن نجيب كده n12 equals sin phi over sin theta، يبقى sin 60 over sin 40 the result will be. تعالوا نعملها كده، ادي sin 60 over sin 40 هتبقى 1.347، وبالتالي الإجابة الأقرب اللي هي 1.35. 21. If a light ray traveled from a medium of refractive index N1 to another medium of refractive index N2, where N2 smaller than N1, the graphical representation of the relation between sin phi and sin theta when they are drawn with the same scale would be. لها طريقتين أو أكتر من طريقة الحقيقة في الحل، وسهلين جدا. أول حاجة أنا عندي كل الرسومات هنا ما بين sin phi وساين ثيتا. أقدر أجيب السلاب؟ طبعا سلاب equals sin phi over sin theta. sin phi over sin theta هتبقى عبارة عن V1 over V2 أو N2 over N1. طيب احنا عندنا هنا N2 أصغر من N1، يبقى لازم السلوب ده اللي يطلع هيطلع لي N2 ده صغير وN1 ده الكبير، وبالتالي لازم السلوب اللي يطلع لازم يطلع smaller than 1. دي المفروض تكون الإجابة بتاعتي، اللي السلوب بتاعه أصغر من 1 هتبقى هو دي الإجابة. نقولها تاني، احنا عندنا N2 small وN1 large. N2 smaller than أو less than N1، وبالتالي الصغير على الكبير هيطلع لي result أصغر من 1. يبقى هدور على ده. طب السلوب ايكوال ايه؟ tan ثيتا، فهنجيب tan ثيتا لكل واحد. هنا السلوب أصلا بكام؟ هنا السلوب بزيرو. هنا السلوب أو tan ثيتا هنا بكام؟ اللي هي tan 30 degree. فهتيجي تشوف tan 30 هتلاقيها جميلة قوي. tan 30 دي اهي هتطلع بروت 3 على 3 أو 1 على روت 3، يعني
577 اهي اصغر من 1، ده احتمال تكون الاجابه. طيب 1045 يبقى هنا السلوب هيطلع ب1. طب هنا 1060 هتعملها برضو بالكالكوليتر تطلع بروت 3 اللي هي 1.73. خلاص الإجابة واضحة. يبقى احنا سهلنا على نفسنا لما عملنا ان السلوب equals ساين فاي على ساين ثيتا V1 على V2 N2 اللي هو الصغير على N1 اللي هي smaller than 1 فتديني tan ثيتا. فسهلت على نفسي عشان كنا بنجيب نفس السؤال ده وحضراتكم بتلخبطوا فيه. لا خلاص هي ما فيهاش لخبطه، انا بسهل على نفسي وبعمل الخطوات دي بسهوله وبختار الاجابه دي. 22 A light wave is incident at an angle of 60 degrees on a glass plate. If the reflected and the refracted waves are mutually perpendicular, the refractive index of the material is هنعملها درو على طول، يعني لازم وانا مغمض كده اعمل درو. ادي separating surface. هو قال لي a light wave is incident at an angle 60 on a glass plate، ما قاليش جاي منين، يبقى جاي من الاير وده الجلاس. طيب هنشوف اللايت راي. لايت راي نازل بانجل equals 60. طيب ادي النورمال لاين، الانجل 60 عشان تبقى حضرتك معايا اهو، ادي 60 ديجري، حتى شكلها بيكون واضح ان هو 60 تقريبا يعني. طيب هيجي اللايت راي هيبقى ريفلكتد بانجل 60. نكمل برضو قرايه المساله. if the reflected and the refracted waves are mutually perpendicular. طيب هو جاي من اير رايح لجلاس، يبقى ريفراكت ازاي؟ ريفراكت toward ولا away؟ لا towards، بس هو عايز يوصل لك ان احنا الحته دي ودي كده ب 90 ديجري. طيب دي 90، طب ممكن نجيب دي بكام؟ طبعا ما هي 90 و60 باقي لك كام عشان تكمل ال 180 الستريت انجل؟ هتطلع دي ب 30 ديجري. طب ما هنا عندنا كده فاي وثيتا، ادي فاي وادي ثيتا ب 30 ديجري. طلب من حضرتك ايه بقى؟ طالب من حضرتك ده refractive index of the material اللي هي الجلاس، عايز ان جي. قدامنا حلول كتير بس انا بحب قوي نشتغل بسنيلز لو. يبقى احنا عندنا apply سنيلز لو في البارت ده، هنقول ان اير ساين فاي equals ان جي ساين ثيتا. من افضل القوانين اللي انا ما لخبطش بيها استخدم سنيلز لو، لكن في اكتر من طريقه الحقيقه. ممكن استخدم رول ابسوليوت ان جي ايكوال ساين فاي على ساين ثيتا على طول، يعني ده كله ينفع. ساين فاي ساين 60 ايكوال ان جي unknown تايم ساين ثيتا ساين 30. ان جي will be ساين 60 over ساين 30. The result will be in this case ساين 60 over ساين 30 root 3. This is your answer.